に俺はなる. قل لي مين ما يعرفني؟ ملك القراصنة في المستقبل القريب، فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي، يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة. ما في أي نقاش، مانكي دي لوفي، القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي، دايما أربح القتال، فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا، تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا، قوة العزيمة والإرادة والإصرار، هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. عندي طاقم متكامل يفزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة، ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قلل أدب ومد يده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو، أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة، خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا السايبورغ فرانكي صح انه منحرف، ولكن هيئته المميزه تخليه عنهم مختلف. واللي يعزف لنا بيانو لاشوفك تستهين، بروك العظمه عمره حوالي 90، وروبن الغريبه تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوه الاباطره، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكره. اسال عني يا البحريه يا ما سببت الاذيه، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي، لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي، مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. قل لي مين ما يعرفني؟ ملك القراصنة في المستقبل القريب، فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي، يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة. ما في أي نقاش، مانكي دي لوفي، القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي، دايما أربح القتال، فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا، تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا، قوة العزيمة والإرادة والإصرار، هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. عندي طاقم متكامل يفزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة، ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قلل أدب ومد يده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو، أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة، خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. بس الحيوان الأليف
شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظمة عمره حوالي 90 وروبن الغريبة تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني يا البحرية يا ما سببت الاذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي. مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة، في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش. مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي، دايما أربح القتال. فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال، قومو قومو نو أو حتى بازوكا. تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار. هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة. ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قل الأدب ومدده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظمة عمره حوالي 90 وروبن الغريبة تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني يا البحرية يا ما سببت الاذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي. مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة، في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش. مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي، دايما أربح القتال. فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال، قومو قومو نو أو حتى بازوكا. تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار. هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back
موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة، ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قلل أدب ومدده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا السايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزه تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظمة عمره حوالي 90، وروبن الغريبة تقرح جار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني البحرية يا ما سببت الاذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي، مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة، في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش مانكي دي لوفي. القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي، دايما أربح القتال، فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا، تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط ماله علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار، هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. موجيوارا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة، ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي